السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو اللي هو البارتي 3، الفيديو الثالث من الشرح ديال ليفي دو سبستيسيون ليفي دو ريفوني الخاصة بالميكرو ايكونومي ديال السيمستر 1 ديال لي شوا دو كونسوماتور. في الفيديوهين الماضيين فهمتوا ليفي دو سبستيسيون ليفي دو ريفوني شنو كنعنو بهم، ودرت لكم واحد ليكسبليكاسيون غرافيك فهمتوا فيها كيفاش كنحدوا غرافيكمون لي في دو ريفوني ولي في دو سبستيسيون، وخدمنا واحد الابليكاسيون واحد اكزرسيس براتيك وعرفتوا كيفاش كنحسبوا لي في دو ريفوني لي في سبستيسيون لي في توتال الجبريكمون، يعني بالعلاقه الحسابيه. دابا غنشوفوا لي ميثود باش نبينوا لي في دو ريفوني ولي في سبستيسيون. كاين دو ميثود اللي كاينه لا ميثود دو هيكس ولا ميثود دو سلاتسكي. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشرح لكم لا ميثود دو هيكس. المهم غير ركزوا معايا مزيان باش تفهموا هاد لا ميثود دو هيكس. دونك pour mettre en évidence l'effet de substitution et l'effet de revenu entre E et E1، يعني كيكون عندي ديزيكيليبر، كيكون عندي ليكيليبر انيسيال و ليكيليبر فينال. يعني ليكيليبر انيسيال هو داك ليكيليبر الاول، ليكيليبر هاد او هو ليكيليبر انيسيال، هذيك ليكيليبر الاول، و ان هو داك ليكيليبر الجديد، يعني ابري لا موديفيكاسيون ديال البري ديال لو بيان. La méthode de Hicks considère que le revenu réel reste constant. Hicks كيعتبر ان لو revenu réel كيبقى constant. Le revenu réel de consommateur كيبقى constant، يعني واحد لو pouvoir d'achat ديال الكونسوماتور ما كتضررش. Si l'on peut obtenir le même niveau de satisfaction. باش تفهموا مزيان لا ميثود دو هيكس، لا ميثود دو هيكس الطريقه ديالو انه تيقول لك ان لوبجيكتيف هو اننا هاد لو كونسوماتور garde le même niveau de satisfaction après diminution du prix du bien. يعني كيفاش ان هذاك الكونسوماتور واخا البري مثلا ديال واحد لو بيان اللي مثلا هو نقص ولا تزاد، هذاك لونسوماتور يقدر يحافظ على نفس النيفو دو ساتيسفاكسيون باغ هاد لا ميثود دي اكس. نشوفو كاع باغ ليفي دو سبستيسيون و باغ ليفي دو ريفوني. دونك باش نشرح لكم اكثر نعطيكم الرسم. نعتبروا الكا انيسيال. دونك عندنا هذا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك عندنا واحد لو بيان اكس، عندنا واحد لو بيان ايكغيك. بوغ لاناليز دو اكس راه كيعتبر بان لي بري ديميني، يعني لا فارياسيون هذيك الموديفيكاسيون ديال البري كتكون لا ديمينيسيون. شفنا في الفيديوهات الماضيه لوغمونطاسيون، هما كيدير لا ديمينيسيون. دونك غنشوفوا دابا في دو بيان عندنا اكس و ايكغيك. دونك في هاد لوكا هادي عنده واحد لو ريفوني، هاد لو ريفوني عنده واحد البري دو اكس وكاين واحد لو بري دو ايكغيك. دونك هادي الحاله الاولى كا انيسيال، الحاله الاولى. دونك غنديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك، يعني غنرسمو واحد لا دغوات دو بيجي. هاد لا دغوات راه هو هذا، راه هو ار، يعني ديال الغوفوني ار دغوا دو بيجي 1. دونك باش ترسمو ليكيليبر دو كونسوماتور في هاد لوكا هادي، في هاد لوكا هذا دابا هاد الغوفوني هاد بي دي اكس مع الفونكسيوناليتي يعطينا واحد اكس سموها مثلا اكس 1، عطينا واحد ايكغيك 1، اكس 1 و ايكغيك 1 هادو بوان ديكيليبر، ولا نسموه مثلا اكس ايطوال و ايكغيك ايطوال. دونك اكس ايطوال وعندنا ايكغيك ايطوال. دونك هادشي اللي نسموهم. دونك يعني باش نحدو ليكيليبر دو كونسوماتور هو داك لا بوان دو طونجونت entre la droite de Bidji et la courbe d'indifférence. Donc غنرسمو واحد la courbe d'indifférence. هو la courbe d'indifférence. دونك هادي هي البوان دو طونجونت، هي هاد او، هذا هو ليكيليبر او. دونك هاد او هي هادي. دابا غير كنرسمو. دونك هاد او هادي ايكغيك ايطوال وهذا اكس ايطوال. مفهوم؟ دونك هنا قال لنا جينا في واحد لا سيتياسيون 2. واحد لا سيتياسيون 2 قال لنا ان البري دو اكس
ا ديميني، يعني البري دو اكس نقص. يعني شنو؟ يعني ان بي نسموه حنا بي بريم لي اكس، عفوا غلط، ديميني، يعني ان بريم دي اي بريم بي لي اكس اصغر من بي بريم دي اكس. البري نقص، البري دو اكس ا ديميني، يعني البري دو اكس ا ديميني. دونك الى نقص البري دو اكس يعني غادي يكون عندنا واحد لا دغوا دو بيتجي جديد، غيكون عندنا واحد لا دغوا دو بيتجي جديد، يعني واحد لا دغوا دو بيتجي غيكون هكا داير، هذا دغوا دو بيتجي جديد. نسموه مثلا ار 1، هذا ار 1. دونك غادي يكون عندنا واحد لا دغوا دو بيتجي جديد، دونك هذا نسموه حنا ار 1، هذا دغوا دو بيتجي نسموه ار 1. دونك هذا هو دغوا دو بيتجي جديد، مفهوم؟ دونك هنا دونك يعني اش غادي يكون عندنا؟ تغير بي دو اكس يعني غادي يكون عندنا واحد النيفو دو ساتيسفاكسيون جديد، يعني غادي يكون عندنا بوان ديكيليبر جديده. دونك يعني غنرسمو بوان ديكيليبر جديده، تقريبا يجي عندنا واحد البوان ديكيليبر جديده. دونك هذا هو لا كورب دانديفيرونس، هادشي راه غير تقريبي. دونك هادي نسمو حنا او واحد. دونك هاد او واحد عندها واحد اكس واحد، عندها مثلا واحد إيكغيك واحد، مفهوم؟ هادشي راه غير تقريبي، عفوا. دونك لأن دابا هنا الموديفيكاسيون دو بري دي اكس، بري دي اكس نقص. دونك إي فوا كينقص البري دي اكس يعني هذاك الكونسوماتور راه اوتوماتيكمون راه يزيد في لي كونتيتي كونسومي ديال اكس و سميتو، دونك غيزيد فيهم. دونك شنو هنا؟ حنا بغينا نحدو لي في دو سبستيون لي في دو روفيني. دونك لا ميثود دو هيكس شنو كتقول؟ لا ميثود دو هيكس تتقول لك بان لوبجيكتيف ديال لو كونسوماتور هو انه خاصو يمانتونيغ، يحافظ على هاد لا ساتيسفاكسيون انيسيال، خاصو يحافظ على هاد لا ساتيسفاكسيون انيسيال، يعني يبقى في هاد لا كورب دانديفيرونس القديمه الاولى انيسيال، خاصو يحافظ على هاد الانيسيال. دونك باش يقدر يحافظ عليها دونك شنو كنديرو؟ كنشدو واحد لا دغوا دو بيتجي جديد تيكون باغاليل مع هاد لا دغوا دو بيتجي مع ار واحد، كنديرو واحد يكون باغاليل مع ال واحد، كنديرو واحد باغاليل، نديرو واحد لا دغوات دو بيتجي كيكون باغاليل مع هذا، والنقطة فاش كيتماس مع هاد لا كورب دانديفيرونس، هاد لا كورب دانديفيرونس الأول راه هو لو بوان ديكيليبر، اللي هي لو بوان ديكيليبر كيتسمى لو بوان ديكيليبر انترميديير، اللي من خلالها كنعرفوا لي في دو سبستيسيون لي في دو روفوني. دونك مفهوم؟ هادي كانيسيال هاي الحالة الأولى. دونك عندنا واحد لا موديفيكاسيون دو بري دو اكس، يعني بري دو اكس نقص. دونك اون فوا البري دو اكس نقص يعني غادي يكون واحد ديبلاسمون ديال لا دغوا دو بيتجي، ها هو الديبلاسمون طلع للفوق دغوا دو بيتجي، علاش؟ لأن بري دو اكس نقص. دونك يعني اون فوا بوان دو اكس يعني لو نيفو دو ساتيسفاكسيون ديال لو كونسوماتور غادي يتزاود، يعني غادي يكون عندي واحد لا كورب دانديفيرونس جديد غادي يكون فوق ديال هذا. دونك يعني ان البوان ديكيليبر غادي تكون بوان ديكيليبر جديده، هي او واحد اللي كوريسبون ا اكس واحد و ايكغيك واحد. دونك هذه انيسيال، هذه جديده ابخي لا موديفيكاسيون دي بري. دونك بور هيكس عفوا لوبجيكتيف هو اننا خصنا le consommateur doit garder ou conserver le même niveau de satisfaction initiale، يعني خصو يحافظ على هاد لا ساتيسفاكسيون اللي كانت في الاولى، هذه خصو يحافظ على هاد الحاله الاولى النيفو دو ساتيسفاكسيون. دونك باش نقدروا نحدوا هاد البوان ديكيليبر اللي تخلي انه يمانتونيغ يحافظ على لا نيفو دو ساتيسفاكسيون ديالو، شنو كنديروا واحد لا دغوا دو بيجي كيكون باغاليل مع هذا. دونك كننزلوا هكا كيكون باغاليل مع هذا، وكنشوفوا النقطه فاش كيتماس مع هاد لا كورب دانديفيرونس. دونك تقريبا غتجينا بحال هكا. دونك هاد النقطه هادي هي ليكيليبر او بريم، هذا هو ليكيليبر او بريم، مفهوم؟ دونك هنايا هاد لو كونسوماتور ا كونسيرفي لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون انيسيال. دونك مفهوم؟ دونك l'objectif قلنا ان الكونسوماتور خصو يغاردي لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون. ها كيفاش كتجبدناها؟ دونك ديبلاسمون
دونك هاد الديبلاسمون يعني هاد المسافة هادي من او حتى الاو بريم راه هو ليفي دو سبستيتيسيون. هذا هو ليفي دو سبستيتيسيون من او حتى الاو بريم، ليفي دو سبستيتيسيون. يعني الا كان عندنا واحد ديمينيسيون ديال البري دو اكس، هاد لا ديمينيسيون كتكون عندها واحد ليفي دو سبستيتيسيون على لا كونتيتي كونسومي. كيفاش؟ هادي هي الكا انيسيال. دونك البري دو اكس نقص، يعني الكونسوماتور غادي سبستيتيي ايغريك با اكس. شوفوا هذا هو الكا انيسيال. ها الكا انيسيال شوفوا هنا ايغريك، كان عندنا ايغريك ايطوال. من جينا هاد درنا مكان لي في دو سبستيسيون شحال ولات ايغريك؟ هي هادي. واش كتلاحظوا بوغ ايغريك عندنا ديمينيسيون ديال لا كونتيتي دو ايغريك. باش عوضها باكس، زاد في اكس. دونك بوغ اكس هاد لا ميثود دي اكس ملي كيكون عندنا واحد لا ديمينيسيون دو بري دو اكس، لو كونسوماتور شنو كيدير باش يقدر يمانتونيغ نفس النيفو دو ساتيسفاكسيون، يبقى محافظ على نفس النيفو دو ساتيسفاكسيون ديالو. هو لوبجيكتيف ديالو هو انه يحافظ على نفس النيفو دو ساتيسفاكسيون. ملي كيتزاد مثلا ملي كينقص لو بري دو اكس شنو كيدير؟ كيسبستيتيي ايغريك باكس، يعني كيزيد في لي كونتيتي ديال اكس وكينقص في لي كونتيتي دو ايغريك. هذا هو ليفي دو سبسيون. دابا نشوفوا ليفي دو روفوني. ليفي دو روفوني هو هاد الديبلاسمون، هو هذا هو الفرق بين او بريم و واحد. هاد الفرق هذا هو ليفي دو روفوني. ليفي دو روفوني هو انه كيفاش؟ هو هاد يعني راه كيزيد في لا كونتيتي دو اكس وحتى ايضا كيزيد الكونتيتي ايغريك تقريبا كتبقى كونستون. دونك هذا هو ليفي دو روفوني. دونك المسافه بين او حتى الاو بريم هو ليفي دو سبستيسيون، والمسافه بين او بريم حتى الاو واحد هو ليفي دو روفوني. دونك هكا كنبينوا ليفي دو روفوني وليفي سبستيسيون سولون لا ميثود دو هيكس. دونك نشرح لكم اكثر. Donc, pour mettre en évidence l'effet de substitution et l'effet de revenu entre E et E1, la méthode de Hicks considère que le revenu réel reste constant. Cela, on peut obtenir le même niveau de satisfaction. Donc, pour cela, on mène une parallèle à la nouvelle ligne de BG et tangente de la courbe d'indifférence initiale, on obtient le point E' avec un BG R'. Ainsi, on se déplace E à E', on garde le même niveau de satisfaction. Et Hicks estime que le BG réel R' est équivalent à R. Par conséquent, le passage de E à E' matérialise l'effet de substitution. Et le passage de E' à E1 l'effet de revenu. Donc, هادشي اللي شرحنا ها هو هادشي اللي شرحت لكم. ها هي الكا انيسيال، البوان ديكيليبر. من ان واحد لا ديمينيسيون ديال بري دو اكس نقص لو بري دو اكس، يعني على ان واحد بري دو اكس 2 نقص لنا بري دو اكس، نقص لنا بري دو اكس، يعني كيكون عندنا دروا دو بيجي جديد. ها هو لين دروا دو بيجي جديد هو هذا. دونك هنايا لو نيفو دو ساتيسفاكسيون ديال الكونسوماتور غيتزاد. ها هو هذه هي ليكيليبر جديده او واحد. فهم؟ دونك لوبجيكتيف دو هيكس قلنا ان هذا لو كونسوماتور خاصو يغاردي لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون اللي كانت انيسيال في الاول. دونك شنو كيدير؟ كنديروا واحد لدغوات اللي هو باراليل مع هذا، كنزلوه تنديبلاصوه لتحت، و لو بوين فاش كيتقاس مع لا دغوات دو بيجي لو كوردون ديفيرونس الاول ديال الكا انيسيال ديال ليكيليبر انيسيال، هذاك هو ليكيليبر انترميديير. هذا هو ليكيليبر انترميديير اللي كتكون فيه ليفي دو سبستيسيون ليفي دو ريفوني باش يقدر انه يحافظ على نفس النيفو دو ساتيسفاكسيون كان في الاول. دونك هذا الباساج من او حتى الاو بريم هذا هو ليفي دو سبستيسيون كيساوي ليفي دو سبستيسيون، والباساج من او بريم حتى الاو واحد هو ليفي دو ريفوني. دونك هذا هو لاناليز ولا لا ميثود دو هيكس. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنشرح لكم لا ميثود دو سلاتسكي.